سيارة مرتك قدام الإيران يا الكودري. أنا كودري يا دياي مكينة، لا تخلينا الحين أطشتر عليك ماي أخليك ترقص بريك دانس. أنت ليش تخاف من مرتك الكثر؟ شكلك ما مصعت راس قطوة بليلة عرسك علشان تبين قوتك عليها. واي شالهلاكة. أقول يا عتول المزابل، روح شوف لك فار تلحقه ولا برأسي. يلا روح يلا هوباي. صدق إنك عتوي وصخ يا وصخ. انحش يا قطو هج قب. أي كسرت ضلوعي يا غبي. يبا انت زين؟ فيك شي؟ شنو صار؟ ليش طايح قدام البيت يبا؟ شفيك؟ انت منو؟ انا وين؟ وليش انا نايم بالشارع؟ وليش اشم ريحة عتوي خايس؟ ليش؟ انا ولدك بدران، نسيتني؟ خليتني قطو خايس. احس بدوخة وراسي يعورني واحس بلوعة كبد. عن اذنك باخذ لي غرفة. تصبح على خير. الو الاسعاف بسرعة تكفون تعالوا، ابوي طايح قدام البيت. تكفون تعالوا وفقد الذاكرة والحين ما ادري فيه، ما يتحرك. العنوان ما ادري وين، بس شارع 13 جدة 13 منزل 13. اكو احد يتهاوش مع عتوي؟ اخرتها هو اللي غلبك وطيحك غشان. تفشل. مغبولة منك الحب. نسيتي اول زواجنا. الله على الصولات والجولات. كان اي شخص يتحرش فيك انام مردانه. شو الفايده وكله مطقوق عشاني؟ قاعد بالقهوه لا شغل ولا مشغله. كرشك ايش كبره الحين؟ صرت مو قادر حتى على قطو. تعرشبت بالهوز يا بنت الحال. قافلني وهجم علي هجمه مرتده، حتى امبابي ما سواها. تصدقين ليه الحين ريحته الخايسه ما راحت من خشمي؟ ويع
زين اسمع، ما بيك تقرب من غرفتي لمدة شهر وتنام بالصالة، ولا يكون تقبل العيال، أخاف تلقى لهم جراثيم انت والقطو. المهم ايش قالك الطبيب؟ آخ من أمس الحين ما مر علي الطبيب. مرة يقولون عنده مرور، ومرة عنده لجنة، ومرة عنده عملية. تفخوني دربات، ما يملح. آخ اقعد هني متحرك، بروح اشتكي عند مدير المستشفى. عداك العيبة يا عمي ابو بدران، شلون حالك؟ عامل زين التمام؟ متهاوش مع عتوي وطمر على وجهي وبخ علي غازات سامة خلاني افقد الوعي تماما. اخ انا وري عطوي يعني ايه؟ يعني فتوة؟ بلطجي يعني؟ ولا زي ما تقولوا كده مزبنشي؟ واي لا دكتور، عطوي يعني قط، كات، بزون، هرة بسة، زي ما تقول كده قطة. نيو معلومة خوش الزين والله، عطوي يعني قطة. طب بص حضرتك، دام بص حضرتك رحنا فيها لما يروح إلا الشر يا أخوك. بس لازم ندير بال، وخاصة بعد انتشار داء القط. داء القط؟ أول مرة أسمع بهالمرض. أنا خبري داء الكلب. لا معبود، ومنتشر واجد ويلعب بالمعدة طنبيخة، والمريض في حالات نادرة ينونو. ينونو؟ لا دكتور، ما فيني شدة ينونو علينا أنا إلا النونوة. خلوا عندكم لاني خلص نونوة وبعدين يبوا لنا. طمنتني يا دكتور، بس أكيد ما راح نونو. لا ما يخافش يا خوش، ما فيش نونوة ولا حاجة، بس أنصحك تشلب برقبة العطوي وما تهده، هدل عدوك لهنت. ماما أبي قطوة. لا يما ما نبي قطوة، ما نبي ندخلك طاوة عندنا بالبيت زين. يقول الطبيب هذا فيهم داء مرض يعدي. مامي قطو كات مو خفاش، بعدين كل البي أف أف ملوتي عندهم قطاوة ما فيهم أمراض. واي أس اقطاوت بأفاتك كيوتات، ما يدخلون أبوك المستشفى. مام ما أبي قطوة اللي بالشارع، أبي كيتن هوم كات اللي يشترونها من محل بزون. بنتي حبيبتي، كيتن زون قطواتهم كلهم بريدز، أسعارهم وايد غالية. القطوة الوحدة ب500 دينار. أبوك حافي منتف، عنده 5 دنانير، ما عنده 500. أنتي عندك يو جيفهم. لا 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 لا. Did you know إن السكوتش فولد سعرها 1500 والسفينكس كات سعرها ب2000؟ الله، قطو سفينكس ب2000 دينار؟ مو هذا القطو المفصخ؟ القطو المفصخ؟ يكون قايل شيء، أصلاً كل قطاوة ما يلبسون هدوم بس بالكرتون. مو أصلع، هالنوع ما ينبت فيه هير بس يلد. ماكو قطاوة، I told you there is no cats. إذا ما شريتوا لي قطوة راح أسوي هانجر سترايك وأضرب عليك. هي الكاكاو اللي بلشتك كله حقي. بسم الله عليك حبيبتي. لا كم تو مامي. لا don't do this I love you. أبوي إذا سمع عن أسعار قطاوة لا راح ينتحر. شنو فايدة القطوة؟ ما تسمع الكلام، ما تلعب مثل الكلب، بس تاكل وتشرب وتنام فوق هذا كم خلاذات. لا ما أبي كلب، أبي قطوة. سمعوا، إذا ما شريتوا لي قطوة راح أتوقف عن التنفس. سمعيني، إذا رد أبوك حني عليه، وأنا بعد ترى بحن عليه من صوبي زين. انزل، إذا عتوي ولد عتوي انزل. هيا بعض الناس، جبناهم كتاف ودخلناهم المستشفى. خسارة جولة لا تعني خسارة المعركة. انزل. عيان بعض الناس يخافون من حريمهم، يلومونهم بطراق ويصحونهم بطراق. نياو اتخسوا وتعقب، هذا انت اللي سكانة قطوتك. عيان بعض الناس يسوون نفس محصن وهم حدهم يناقون. نياو واي يما خرعتني، ياكم النقوشي. أبو بدر وصلت للسلاح بعد؟
هلا هلا بجاري وحبيبي، هلا والله، هلا ابو ليلي، يا مرحبا. هلا بالغلط بالغلط طال عمرك. حاضر، انا بصلح لك الدريشه على حسابي وافع لك، بس ان شاء الله اخر الشهر لما ينزل المعاش. وقف مكانك، لا تنحاش. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you in a court of law. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Meow, wow, wow, wow. هلا والله بالحب، هلا بالأحلى والأجمل والأروع. ليش يبا ما تسألين عني؟ 3 أيام وأنا مقطوط بالسجن. واه يكرهك، لبغى تصير رومانسي وانت مقطوط بالنظارة، مليق. صايدة صايدة هالعتو المعفن، صج مهمة صعبة بس مو مستحيلة. لا تسوي لي فيها توم كروز، ترى مو لايق عليك. اسمع، ما هوش دقوس صبار، تصبر فيه على ما يطلعونك. اش دعوة يبا، خليك معايا الحب يا الروح والرية. ما اقدر اقعد ولا دقيقة لان ريحة النظارة فار خايس. جزني، هذه ريحة الشفت، الظاهر صار له 40 سنة مسجون بالنظارة. رحلتي تركتيني شماتة، تركتيني شماتة، وحشوة بلسان القطو، وحشوة بلسان القطو. مياو. بسم الله الرحمن الرحيم، خرعتني والله على بالي العتو يا ابو عندي هني. مياو. مو كافي القطو اللي عندي بالفريج، يطلع لي عتوي شايب بالنظارة بعد. شوف، إذا ما عطيتني من هالموش الطيب راح أناوي طول الليل وما راح أخليك تنام. وش سالفة العتوي؟ هذا عتوي معفن، أنا لو مو بنتي من دعاة الرفق والحيوان كان من زمان ما صعر قبته مصح. بس هذه مشكلتك، حط له سم في الأكل ولا من شاف ولا من درى، ولا يسألوك قول إن حاجة تسمم من أكل الزبالة. أخرتها وجنب قطو زبايل، وين بيأكل بها؟ يأكل من الزبالة. لذيذة. يلا تت تت تت. انت واللي يا ابوك، اشوف اول مرة تاكل بالشارع، شو المناسبة؟ وبعدين ما سمعت المثل اللي يقول اللي ياكل بروحه يقص؟ والله عاد كيفي، اكل بالبيت، اكل بالمطعم، اكل بالشارع، هذا مو شغلك يا اخي. عيب عليك، راعي مشاعري وحاسيسي. يا اما تقط علي الحمى الحمتين، ولا طص دش بيتك ابلع بروحك، ترى اصبحتنا ريحة المشاوي. ليش هالتعذيب؟ صج انك جليل الحياة، بعد اللي سويته فيني هم تبيني اوكلك؟ انزين تت تت يلا تت، عناد فيك، باكل كل اللحم حتى القراطيس باكلهم. عساك ما تحذره. سلامات سلامات يا الغالي، هي كلها نوبة هلع ودلع، انت بس اهتم شوي بالأكل الصحي وامورك طيبة، ووخر عن أكل الموز تال الليل.
ها سلامات، انت شفيك بعد؟ عسى ما شر. الخاين الغدار، حبيته من كل قلبي وعشت معاه حياتي كلها بالحلوة والمرة، وآخرتها الحقير بيتزوج ويتبرع فيني للملجأ. وليش؟ لأن الأخت تخاف من الحياية بنت الذربة. ذمتك أنا شكلي خوف؟ أنا شكلي خوف؟ عاد قررت أني أربطه من رقبته علشان ما يفلت. أنا يخليني علشان هالجلحة؟ هذا شكله ودعها، كنا فطس. كله منك، انت اللي ذبحته داري. ام جونا سو يو داري، انت اللي ذبحته. راح اسك عليك عند الانيمال برايز داري، انت اللي ذبحته. واللي الحين انا اللي صرت مو زين. ساك الله بالخير، من المريض فيكم؟ هذه الغوريلا هي المريضة. شفيك عمي ما تشوف؟ اسف ما كان قصدي، بس لا تشابهون، قلت يمكن توأم. يعني قصدك أنا مثل الغوريلا؟ تبيني الحين أهدها عليك تسوي شواذي صغار؟ هد أعصابك يا الحبيب، هد أعصابك. إيش فيها الغوريلا؟ عسى ماشر. مسكينة ضعفانة وايد وفيها فقر دم، وكلها قل عن قبل. صدق كونتينر الموز يظل عندنا أسبوع وما تخلصه؟ زين عطها بروتينات وهرمونات الجروث اللي انت تاخذها، ما تنفع؟ شايف راسك؟ تستخف دمك يا شيبة؟ تبيني الحين أطحنك ولطك مع بيضة نية؟ نمبر 13 بليز. ولي وين ما أروح الرقم هذا وراي؟ Come with me please, my name is Kalamba Kalambo. دكتور سوف انتعيو القط ناو. هلا أبو بدر، وش جابك هنية؟ سلامات، وش اللي يوجعك؟ لا يا أبو ذيب، شايفني بعير؟ لا يبا يعين نعالج هالعتوي. تعالج العتوي؟ ايه فانت علومك. عسى ماشر، شفي الصقر؟ شوفوا قادين ما منش، قلت أفصل له مناظر. مناظر؟ ايه مناظر، يعني كود أقول لك نظارة. يلا تفهم يا ملا، نظارة اللي ما تطلع منه. بابا، أبويا، دادي، دادي، يبا، بابا، يا أبتا، والدي، أبو بدر. شنو صاير؟ عتوي، مياو، مياو، مينو، أنت منو؟ منو؟ زيون؟ شيش، شابش الحزة، شيش، تبين؟ أبي قطوة. شنو؟ قطوة؟ لا، لا، طاوة لا. يلا روحي نامي، ما فيك طاوة هالحزة. يبا، دادي، بابا، أبويا، يا أبتا، والدي، أبو بدر، يبا. شنو طلقني جاسم، طلقني، لا تاخذ الشركة. يبا بليز. خلاص يبا خلاص، راح اشتري لك قطوة، بس فكيني من الحنة تكفين، خليني انام. انا من وين الفلوس؟ شليب هالطلايب؟ ماكو الا اني اروح سوق السمك واشوف لي قطوة صغيرة برا واصبخها وردي. اوف، حنت على راسي حنة، هذه ما ادري على منو طالع. ايش عندك داخل القفص؟ قطو؟ مو شغلك. شنو مو شغلي؟ انا واحد من سكان هالفريج، ومن حقي اتعرف على جاري الجديد. لا، ومن فصيلتي بعد. انت احمد ربك للحين عايش، ولا لو رد علي كان حاطك بخيشه وحاطفك بالبحر. ما تقدر، اعلم عليك بنيتك. يا عمي فتش عني، وخلنا افرح العيال بالبيبي الجديد. يا حليله والله، طلع بزون صغيرون. مياو. صغيرون بس البريد ماله قوي، ابن حمايل مو اي كلام. طعم يتكلم عن الحمايل، من زين حمايلك عاد. اذلف زين، هذا يده كان نمر وقائد فصيل، ما ياكل الا غزلان، مو انت يا ابو الفيران. شايف راسك؟ انت والله تافه، ما عندك غير الجملة هذه. انت شايف شواربك؟ كنا شوارب فغمة. هاي يا حليلة، بزونه صغيرونه. الله،
هذا يا أبويا؟ القطة بيعمل شقلبات في الهواء. شارع 13 يا شارع 30 نص الشارع أنا واقف الحين. شارع 13 يا شارع 30 نص الشارع أنا واقف الحين. بدران ولد مو بدران شقلبي حتى بطران الذيب لا جات الذيب جرب قبله وتهريب. والقساوي ليلي اصفر يا عيني يا ليلي مبارك البرك سيطورهم ويطار. يا حبيبي يا ابو بدر الله يلهمك الصبر علم بدر يا الله يا صبرك يا ما شاء الله. يا مكتكن يا بدورة ما ندري ليش مغرور يبا هد اللعب يا ابو حميد اركد ولا تجيب العيد. Got it.